السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نتكلم عن الغاز اللي فيه سنسور. السنسور يعني أي واحد يروح المطبخ يرفع الشعلة راح يحس فيه للشعلة لونها أبيض، نفسها لونها أبيض، وفي اشي مثل المسمار. هذا المسمار ايش وظيفة هذا المسمار بالنسبة للغازات البوتاجازات اللي فيهم نظام اللي مثل المسمار؟ هذا بيسموه سنسر. بمعنى اجى الولد الصغير الطفل امه مو موجودة بالمطبخ، لقي المفتاح محطوط بالغاز، ماشي؟ لقي المفتاح محطوط بالغاز. هذا شو سوى؟ فتح ومشي الولد. اللي نظام السنسر اذا ما دعس، خلاه داعس، هاي قاعد يدعس وشغل النار. السنسر لما يضرب عليه الحرارة النار بيعمل لوك، بيعمل مفتاح للغاز مرور، عكس النظام القديم العادي اللي بدون بس تلاقي تبعت الشعلة النار اللي بدون سنسر بيفتح الغاز وبظل الغاز شغال. إذا بحالة الجرة اون مفتوحة. هذا شو نظام السنسر؟ حماية، يعني حماية إضافية، بمعنى إن لازم النار اللي تطلع تعمل لوك، يعني تعمل مجال إنه الغاز يمشي. في حالة أمرات الغازات اللي تيجي تشغل الغاز بتلاقي نار ثانية طلعت، ثانية وطفت. ليش؟ لأنه هذا السنسر بيكون من كثر اللي بسموه يعني دست، من كثر عليه طبقة تمنع الاستشعار، ثانية وبطفي. تيجي تعمل بالدبوس، وين الدبوس؟ نفترض هذا دبوس، تيجي تعمل نظافة كالإبرة، يعني إبرة دبوس، أي إبرة، يعني مو ذات أهمية، يعني مو لازم تكون يعني الإبرة اللي بتركب، يعني مثل تبعت العمليات. تيجي تعمل نظافة بتلاقي ما في شيء مسكرها، اللهم وين هون بس W40 للنظافة مع بروش تنظيف، انك تعمل نظافة للسنسر. حتى سبحان الله، حتى لو ما السنسر ما اشتغل، هاي بتتبدل من هون، برغي بنفك وتطلع لبرا، هاي تكبسها لبرا. يا جماعة الخير، الغاز جدا خطر جدا خطر جدا خطر. يعني إنسان ما عنده فكرة مبدئية عن عمل الغازات، لأنه أي تسريب بالغاز خطر على العائلة، خطر. يعني لازم تسأل، يعني تسأل مرة، مرتين، 3، 4، 5. يعني المسألة مو انك بس تفك، لأنه أمرات لما تفك هاي بتحس فيه مثل حصة. على بالك الحصى هذا إنه أجى عن طريق الجو، بالعكس، هذا الحصى عبارة عن نظام حماية، إن الغاز لا يصير مثل المي السائل.
يعني في كل شيء لها طريقة، كل شيء. حتى هون لما تفك في لوك بودي الإبرة يمين يعني يعني إذا أنت غير متمكن، هذا الغاز مو شطر، يعني مو شغلة إنك تحط ليفة وتنظف، هذا شيء ثاني. تحط ليفه وشويه ليمون وشويه مي سخنه، شيء ثاني، هذا ما نتكلم عليه. بس تيجي تفك بالاساسيات وانت ما عندك فكره، وتصير تقصقص وما عندك فكره، بدال شيء ما تصلح، تلاقي انك خربت اشي اكبر من التصليح. والله يعطيكم الف عافيه. ويعني انا يعني مو شغلتي اني طباخات ما طباخات، بس هاي معلومة لوجه الله. أخوكم وسيم العزوني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.